زين بوعياد. محطة الدار البيضاء كانت محطة استثنائية نظرا لتنوع المشاريع وحتى الصعوبات اللي لقاو لجنة التحكيم باش يحددوا شكون هما الفائزين. وكنرحب بكم بعاصمة الجهة الشرقية وجدة، هذه الجهة اللي توصلنا بها بما يقارب 1233 مشروع. وما يمكنش نبداو شي محطة بلا les séances ديال ال coaching اللي كتوفرهم دار المقاول مع ثلة من الخبراء. الاله حمادة، fondateur ديال startup الغونو. كاين اللي شوف سي عبد الاله، الاخوان ملي غدابا الكلمة لكم انتم، الا قاطعت شي واحد راه ماشي ما بغيتوش يدوي، راه غيكمل، غير انا باش نطرح عليه شي سؤال جاني في دماغي اللي غطرح اللجنة. هاد الحصص اللي كيعاونوا المشاركين وكيعطيوهم الثقة باش يقدموا المشاريع ديالهم على احسن وجه. اليوم انا هنا باش نشارك في مسابقة انا معك اللي منظمها التجاري وفا بنك. ال projet ديالنا هو ال recyclage ديال les déchets verts. واش غادي يدار ولا دار déjà؟ لا، غادي تعطي الدار، حنا مازال في la phase d'idée، حنا مازال غاديين في ال prototype. كانوا des remarques اللي ان شاء الله نخدموا عليهم، ان شاء الله نتمناو نكونوا من الفائزين. سميتي شيماء كرمون، عندي 23 عام، من مدينة وجده. سي 2.0 هما des capsules intelligentes. كيدوز واحد le scan بعدا في الاول تاع les drones، كدير واحد le scan في la zone اللي باغي نزرعوا فيها باش نعرفوا l'emplacement فين غادي نداروا دوك les capsules. هاد les drones اللي تا هما غادي خصنا نخدموا عليهم ضروري، حيت خص يكون فيهم واحد les pistolets. Une équipe de combien de personnes؟ حنايا 8 ديال les personnes. معكم عبد الاله حمادة، le fondateur ديال startup الغونو من مدينة الناظور. اليوم راني كنشارك في جائزة انا معاك اللي كتنظمها تجاري وفا بنك، وكنتمنى ان شاء الله نكون من الفائزين. ومن خلال الطحالب البحرية اللي كاين في la région ديال الناظور قدرنا نطوروا منتوج طبيعي اللي هو سماد bio. وبالمناسبة ال produit راني جبتو معايا، للاسف طاكسي صغير حطيته، نزلت بالزربه وتفكرته، حتى النمرة ما بقيتش عاقل عليها. سميتي عايدة ميعاد وانا ال fondatrice ديال la coopérative اوريزان. جيت اليوم باش نشارك في la compétition انا معاك، وان شاء الله نكون انا الاولى. عندنا 17 produits في العطريه و les tisanes. عندنا هذا هو الوحيد اللي عندنا l'emballage ديالو حيت ال budget شوية قليل. الحمد لله عجبني الحال بزاف، سولوني بزاف ديال الاسئلة ولكن حسيتهم لعبوا للصالح ديالي، حيت جاوبت اجوبه زعما ناضيه تعطي واحد الرؤية زوينة على ال projet ديالي، وان شاء الله نكون من الاولى. Donc tu vas investir 237 000 واحدة أخرى. Oui. من تجيبها؟ On peut étaler l'intervalle d'investissement de la deuxième année. كان un échange مع jury اللي كان constructif bien sûr، خرج des informations اللي كان خصني نفكر فيهم bien sûr. Je suis un expert de le domaine. Je travaille sur ça. D'accord، حنا دابا C'est mon domaine. لا لا، دابا راه حنا دابا في la phase تاع startup. امور كانت مزيانه للداخل، كان هناك اسئلة واجوبه، كان هناك تبادل بين لجنة التحكيم وحنايا. معكم وليد قرافي، 23 سنه، من مدينة الناظور. المشروع ديالي بي برنت هو une imprimante avec un système de paiement intégré، بحال distributeur automatique ديال القهوه، غادي تكون في كاع les universités 24 heures sur 24، 7 jours sur 7. L'objectif ديالي في le long terme هي نحط la machine ديالي في كاع les universités في المغرب. الا كنت من الفائزين ان شاء الله 35 عام غادي نكون مليونير وغادي نشد la retraite ديالي ان شاء الله في 40 عام. نسعى ان نكون الرائد الاول في صناعة الكسكس الطبيعي، احنا كنركزوا على الطبيعي في المنطقة الشرقيه. Bonne idée. ميرسي، بارك الله. الجهة الشرقية زخرت بزاف المشاريع وافكار جديدة اللي كتمس بزاف ديال القطاعات، الشيء اللي خلى لجنة التحكيم في حيره كبيرة باش يختاروا شكون هما ثلاثة ديال الفائزين من هذه الجهه، والاختيار غادي يتلعب على نقاط بسيطه. لان les idées كانت تبارك الله ما شاء الله، on a eu des difficultés pour décider ما بيناتنا. للاسف الشديد انه دائما غادي يكون خاص يكون عندنا trois gagnants. نعم، كرمون شيماء. برافو. سي عبد الاله حمادة، برافو. le chèque كبير غير شدوا فيه كاملين هذا. Le premier ou la première, c'est Aïda. هاك هاك. وين جاني البكا. Non non non، tiens tiens، يلا تصوري بعدا، تصوري بعدا، تصوري، يلا. بغيت تقولي شي حاجة؟ آه. هاك، غنشدو عليك هادشي اللي tiens. OK، شكرا بزاف، ما عرفتش غادي نقول. ان شاء الله نقدر نمثل la région في ال compétition nationale احسن تشريف، وان شاء الله نجيب لكم الجائزة l'orientale هذه المره. ان شاء الله، تبارك الله عليك. وهنا سالت المحطة ديالنا بالجهة الشرقية، وكنضرب لكم موعد في محطة جديدة، مدينة جديدة، مع أنا معك.